زوجان لكن، زوجان لكن، زوجان لكن، زوجان لكن، زوجان لكن. لا إله إلا الله. أنا كوبا هالقلب الهوبة داير نعمل كلام بالشكل ده؟ انت زول ما واعي ولا شنو يا زول؟ ترى تجيب لنا زول ما كويس ولا فاهمك شنو انت؟ يا حبيبنا انت مش داير مشاهدات؟ هاي انا داير مشاهدات لكن ما بالطريقة دي يعني. ما هي شغلة. لا انت يعني هسه بكلامك ده قصدك انه انا لما اقول انا سمكة انا سمكة انا سمكة يعني معناتها انا قرموط يعني ولا شنو يعني؟ ما الناس بتحب الحاجات الغريبة. شوف فارس انا موافق، لكن شوف وحياة دين وايمان يا فارس، الموضوع ده لو ما جاب قروش انا الا التهمك. بس خلاص الموضوع ده خليه علي. هسي انت ده اديني كده بروفه كده في البداية، لكن من البداية تعرف انه انت اسمك توتو. توتو؟ اسم جميل صح؟ طيب بديك البروفه، اول شنو هسي؟ كده سلم على الناس وبتاع وانا فرح. يلا يا توتو. شباب كيف ان شاء الله طيبين؟ دقيقة. في زول اسمه توتو بيتكلم بيقول يا زول صوتك ده صوت زول راجل شديد يا ودايرين نتكلم كيف طيب يعني انت؟ يا اخي نيص، يا اخي نيص يتكلم هناي بالراحة، نيص كده هناي. وبعدين شوف هنا صباعك ده شايفه الصغير، ارفع ايوه ده ما تنزله نهائي. شفت انت بتتكلم خلي الصباع ده شغال كده، عرفت؟ وبعدين شوف طيب مثلا يعني السلام عليكم شباب اللي انت قلتها دي الترجمة بتاعتها هاي حبايبي زيكم. فارس وي انا كلامك ده بسويه يا زلمة، شغلتك دي يا زلمة ما بتجدع معي يا زلمة. خلاص اقعد كده. بعدين انت ما سمعت المثل اللي بيقول انه اذا انت داير تطلع فوق شديد لازم تنزل تحت شديد؟ المثل ده لفت انت ولا شنو؟ ما شغلتك. هسه كده راح ابدا لنا في البروفه نصلح لك الشغلة دي كده بمزاج. شفتها؟ متعني يا توتو يا اخي، توتو خلي شغله جوتو يا اخي، متع يا توتو. يلا تفضل يا توتو. لكن السودانيين بطبعهم حنينين، لما يجيهم خبر وفاة فنان حتى لو ما بيعرفهم طوالي بيتعاطفوا معه. والتشيكسي بيقول كل علي ما هو صغير، والما بيعرفني بيعمل فيها بيعرفني عشان حبة لايكات، وبكده ابقى ترند، وبعد ذاك قول يا حفلات. كده التعليقات هاي بيقول شنو؟ منور سكر، تسلم حبيبي انا، تسلم تسلم حبيبي انا، ديك العافية تسلم. شباب جايز شوية ولا تمام اوكي. عليك يا زول شنو بتسوي فوق ده؟ انت مجنون ولا شنو؟ في شنو حبيبي انا؟ حبيبي بتاع راس قلبك يا زول، انت زول مواعي ولا شنو؟ بعدين انت يا توتو وريتك كان اسمك منو؟ اتكسرت شديد يا اخي، انا ما قلت لك يعني للدرجة دي كده. وبعدين يعني شيل حيلك شوية، انا في النهاية انسان، وفي الانسان انسان سكران، يعني حسيت بحاجات ما حلوة تجاهك كده. وبعدين انا ما قلت لك يعني، انا قلت لك اتكسر يعني، ما قلت لك اتحول علي، انت اتحولت شديد بعدين يا توتو يا حبيبي. فارس شكلك تقلت في البداية بتشرب فوده، لكن انا بقفل اللايف ده وبرجع بتفاهم معك تاني. معلش حبيبي، وعندي معك كلام تاني. معلش حبيبي انا. يلا حبيبي انا باي. وين الناس؟ ما تكبسوا اضغطوا على الشاشة. يلا يلا. تسلم يا طاهر على الورود، تسلم تسلم يا غالي. ده وقته يمه مع الاسود والحال. نبيلة ده شنو الطريقة الوسخة اللي بتتكلميها مع الزول ده؟ هكذا يهضم حق الرجل امام الجميع؟ ما في احترام؟ اين الاحترام هنا؟ ورقص الناس، واهم حاجة بالسهلة بس. يلا انا استاذن طالع حفلة يا عبد الجبار، عليك الله سخن العربية وخلي البودوغارديه لا يجهزوا. بعمل في ساونا. الساونا بيعملوها كده قال؟ وبيعملوها كيف الساونا؟ تمشي محل ساونا تدفع قروش يعملوا لك بخار. Wow، يا سلام عليك الله يا ساره، الفكرة دي جاتك كيف؟ انا ما كنت متخيل انه يعني ممكن الحاجة دي تكون حلها بالطريقة دي. انك غبي. لكن افتح لنا المكيف ده. والله يا ساره انا اقوم اديك كف اعوج لي خشمك ده. يعني انا حكون قاعد في الحر ده بمزاجي ولا شنو يعني؟ طيب قاعد ليه؟ اوريك انا قاعد ليه في الحر. اول حاجة الشهر اللي فات الكهرباء دي جات كثيرة، دي نمره واحد. انا عشان ادفعها تعبت جدا صراحة لما اتدينت، عشان كده نحن المكيف ده تاني ما حنفتحه. لكن انا ما بستحمل لك والله، اقعد لك في السخانه بسيح. طوال يا انسه التلج، ما بتقدري تعيشي في السخانه دي والوضع ده. انا والله ذاته البلد دي ما قادر عليها. طوالي نرجع السودان. يا والله يا فارس ده دولار بس يطلع في السخانه دي بس انا والله. يا مزة. لكن زوجان، لكن.